مساء الخير لكل مشاهدين نايل لايف واهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات كاميرا لايف. حلقتنا النهارده عن ست مصريه ب100 راجل. هي ست هانم في مجالها. هي مصممه الازياء المصريه ايمان النشرتي. بتتميز ازيائها بالتنوع والاختلاف لجذب فئات كبيره من المجتمع المصري. تعالوا نتعرف عليها اكتر في كاميرا لايف. مشاهدينا معانا مصممة الأزياء المصرية إيمان النشرتي. أهلا بيكي معانا في كاميرا لايف. اهلا بيكي. إيمان، طبعا أنت موهبتك كبيرة جدا، فكلمينا في البداية عن موهبتك. هل موهبتك دي كانت موجودة معاكي من إما كنت طفلة ولا درستي وكبرتي الموهبة دي بالدراسة؟ تمام، انا من وانا صغيره كنت بحب جدا قصه اللي انا البس قدام المرايه جدا. احب اشوف الحاجه المناسبه ليا، احب اشوف الالوان المناسبه عليا. كل الكلام ده هو انا كنت حبيته من وانا صغيره. وبعدين اثرت في اللي حواليا، يعني كان ناس كتير قوي تيجي من اصحابي يقولوا ايمان طب ده حلو، على انت ذوقك حلو وسيمبل بس تعرفي تطلعي الطقم متركب على بعضه صح. فكانوا بيجي ياخدوا رايي الى ان بصيت لقيت ان انا حسيت ان انا هعرف ادي في الحته دي. كنت بقعد مع جدتي كانت جاله فهمي، كانت عندها اتيليه تريكو، كانت هي الوحيده تقريبا في مصر، وكانت بتعمل بقى ماتش الالوان مع بعض، وكانت بتعمل اطقم بالوان كتير ورسومات كتير حلوه، وكانت الناس مبهوره جدا بالقصه دي. كنت اقعد اتفرج عليها عشان اتعلم منها انت بتعملي ايه. فانا عايزه كنت اخد منها العلم ده اللي هو اسلوبها في تركيب القطعه مع بعضها بالوانها مع الحاجات دي كلها. وكانت بصراحه هي كانت فظيعه جدا، فحبيت جدا اكتر المجال ده. هو جت فتره بقى جوازي فتره كبيره، وبعدين جبت بناتي، وبعدين ابتديت ادور بقى على حاجه تعلمني المجال ده هو بثقل، يعني عن بقى مش بقى يعني انا اخيط بس، لا ده انا عايزه اتعلم فاشن ديزاينر اللي هو من السكتش، اللي هو انا ارسم وازاي افكر اطلع موديل، وازاي اللي انا اعرف اطلع حاجه مناسبه لكل جسم، لان في عندنا هنا في مصر مشاكل كتير قوي في اجسام السيدات. فكان كل واحده كانت لما تلبس حاجه غيرها ما تلبسهاش، وده كان الموضوع كان محيرني كتير. فكنت عايزه ادرس الفكر ده بشكل تعمقي، بحيث ان انا اعرف اي حد عنده اي دفوع هعرف اخفيه ازاي. فربنا وفقني الحمد لله، ودرست في كارير جيتس، وبعدين قعدت سنتين، وبعد كده لقيت ايطاليان فاشن اكاديمي، حبيت اكبر القصه اكتر، واخدت باترون فرنساوي، ودخلت كومبيتيشن في الام بي سي. كان اختيار سوشيال ليا في الكومبيتيشن دي. هي كان ان انا يعني اتاح لي ان انا اقابل الفنان العظيم زهير مراد. مش عايزه اقول لك لما قابلته حسيت ان هو بيشجعني جدا في قصه المجال الفاشن، وان انا عندي جزء موهوب حاولي تستثمريه في جزء معين الا وهو ريدي تو وير. إيمان، شايفة إن الدراسة يعني خلتك تختلفي أكتر وزودت الموهبة؟ يعني فعلا زي ما بيقولوا الدراسة بتثقل الموهبة. طبعا اكيد، اكيد بتخليكي تفهمي اكتر واكتر واكتر في المجال اللي انت عايزاه. يعني انا بقولك انا اكتشفت طبعا هو موضوع اللبس مش حاجه سهله، مش حاجه سهله. لو انت درستيها بتعمق هتبقى عندك مجالات كتير قوي محتاجه ان انت تثقفي نفسك فيها، زي مثلا الستايلينج، زي الالوان، علم الالوان. كل الحاجات دي بتاثر على الانسان.
كل حاجه بتعمليها في لبسك بتاثر عليكي. فكل الكلام دي لو يعني مزجتيها بعلمك هتلاقي ان الدنيا عندك لا واسعه، بتوسع، وعايز تتعلمي هنا اكتر، وعايز تتعلمي في اكتر في الباترون علشان تجسمي ازاي بيسز معينه، او ازاي تظهري حاجه معينه. كل ده مش مفهوش يعني عارفه اللي هو ايه، مفهوش نون ستوب من العلم. لكل مصمم ازياء مدرسه خاصه بيه. انت مدرستك ايه؟ يعني في مثلا مصمم ازياء بيعتمد على البساطه والالوان البسيطه والالوان اللي هي مش مبهجه قوي، انت بقى مدرستك ايه بالظبط؟ انا مدرستي السيمبل، معروف عني السيمبل، السيمبل والحته الشيك. يعني شويه انجليزي، بيقولوا عليا شويه ستايل انجليزي. دايما هتلاقي مثلا الاميرات الانجليزيه بتلاقيهم لابسين البيس الواحده حاجه سيمبل ما فيهاش غير قصه صغيره بس بتلاقيهم في منتهى الاناقه والشياكه. وعلى فكره عايزين نقول برضو حاجه ان هي بتكون ملفته جدا يعني. يعني حطيها بقى جنب الناس اللي هم لابسين دريس مكلف في الشيء الفلاني وعاملين زيطه جامده جدا في القصات، وحطي الاميره لابسه جنبيهم، مين اللي هيلفت النظر؟ الاميره طبعا. الاميره. هي ليه بقى تركيبتها؟ ان هي الاميره دي طالعه اميره ليه؟ ان هي عرفت، اتعلمت ازاي تلبس، اتعلمت الالوان المناسبه ليها، اتعلمت ازاي تبقى سيمبل على قد ما تقدر، واتعلمت ازاي تتكلم، وازاي طبعا حطي بقى حاجات كتير بقى، طباع شخصيه وحاجات كتير ان هي بتظهر شخصيه الست او الانثى عامه يعني. عامة كل الحاجة ما بتكون بسيطة أكتر كل ما بتكون جميلة أكتر. خلينا نتكلم بقى عن ألوان البشرة. الألوان اللي بتليق على البشرة البيضاء، والألوان اللي بتليق على البشرة الخمري، والألوان اللي بتليق على البشرة السمراء. تمام. هي الالوان البيضاء احلى الوان ليها، ماتش ليها طبعا الالوان الغوامق. الغوامق اللي حطي مثلا الازرق، الدارك، الكحلي. حطي اللون الاحمر حلو عليها. ابعدي عن الاورنج شويه مع الالوان البيضاء، بيدي بهتان. اللون الزيتي بيدي بهتان. الاصفر، الاصفر الكناري، مش الاصفر مش الاصفر العادي، الاصفر الكناري ده بيبقى حلو جدا مع الالوان البيضاء. اللون الابيض بيبقى حلو مع الالوان البيضاء. البلاك طبعا اساس. كل ما هو غوامي مع الالوان البيضاء بتلاقيه بيدي نضاره للبشره، ده حاجه كويسه جدا. انما القمحي بقى، حطي الاورنج، حطي الزيتي هيبقى حلو جدا مع القمحي. هتلاقي البلاك اند وايت برضو، بس القمحي انا افضل ليه برضو البلاك يبعد عنه شويه، لان ده بيخليه عارفه اللي هو ايه، كئيب شويه. كلميني بقى عن الموضة السنة دي والألوان اللي طالعة موضة والستايلات الموضة فعلا واللي المفروض البنات تروح لها، وخصوصا احنا داخلين في أوائل الصيف. تمام. هو عامة الموضة السنة دي حاجة سهلة جدا وسيمبل جدا عن كل سنة، ما فيهاش أي حاجة معقدة جدا، بس هي قصة إنك أنت تشوفي إزاي تركبي فعلا الألوان وإزاي تلبسي صح. الألوان السنة دي عامة الألوان البيزك بلس اللونين اللي هو الجولد والسيلفر، اللي هو البايات اللي هم دايما اللي هم منورين، اللي هي البايات والحاجات دي كلها. دي الالوان الموجوده السنه دي. البايات ملعب دور جامد جدا كتطعيم في البيس، كبنطلون ممكن تعمليه بايات والحاجات دي كلها، دي موجوده معانا السنه دي. القصات السيمبل، الدريسات طالعه موضه جدا بالسيمبل، اللي هو الستايل اللي احنا كنا لسه بنتكلم فيه، اذا ملكه زي تبقي
الملكه بالسيمبل ده، هو ده موجود السنه دي. والحاجات الستايلات السنه دي الكمام برضو الواسعه بقصاتها المختلفه، الكمام الواسعه بقصاتها المختلفه مع إن الجسم يبقى يعني ما فيهوش اي قصه او اي فكره غير الكم بس اللي يتلعب فيه. دي برضو من حاجات السنه دي. الكرانيش طالعه موضه جدا السنه دي. وايه تاني؟ الالوان بقى. الالوان هي البيزك زي ما قلت لك، بس بلس معاهم الجولد والسيلفر، ده السنه دي توب. الحاجات النيون والحاجات دي ما بقتش موجوده، والحاجات اللي هي الباستال والحاجات دي هي شغاله معانا في الصيف بس بشكل قليل. بس اساس الالوان هو اللون الصريح اللي هو الاحمر والاخضر الصريح والازرق الصريح والبلاك الصريح والحاجات دي كلها. من ضمن الحاجات برضو من الموضه لو هنتكلم عن الستايل، في الستايل الا وهو ان الحاجات اللي مش منطقيه تتركب مع بعض هتلاقيها موضة السنة دي. بمعنى مثلا انت ممكن تحطي الكارو مع الحاجات البوانتي بشكل لطيف، الرييه مع مثلا وردة بشكل لطيف. الكلام ده ما كانش متصاغ زمان، بس دلوقتي منظمة الموضة العالمية طرحته في كذا ديفيلي عالمي. واخدنا الافكار دي، هي طبعا بالمناسب انت عارفة احنا بناخد الافكار المناسبة للكالتشر بتاع بلدنا، فعملنا منها هنا. اذا هنا بقى كمان عندنا اللي مساعدنا ان القماش عندنا فيه حاجات بدوي وفي حاجات لطيفة جدا ممكن تناسب الموضة العالمية دلوقتي. فالحاجات اللي هي متشابكة مع بعضها اللي غير منطقية زي الريه والكارو والبوانتي ده هيتركب مع بعض، بحيث انك لو شفتي مثلا المنظر من بعيد تقولي لا مستحيل ان انا اركبه، لا في الواقع انت لو ركبتيه انت كده ماشية على الموضة. ازاي بتقدري تحولي اللبس الكاجوال لو انا مثلا بنوته وخارجه ولابسه لبس كاجوال وعندي امكانيات بسيطه جدا وعايزه احول اللبس اللي انا لابساه ده للبس سهره من خلال الاكسسوارات من خلال الميك اب، اعمل ايه؟ تمام، لو عملتي الاتي، اول حاجه انت ممكن تكسري الكلام ده هو بالاكسسوارز وبالتالون وبالميك اب والشعر.
هتحولي اللبس اللي انت لابساه لو الجينز، انت عارفه الجينز دلوقتي بقت لبس في السهرات عادي، ما بقاش حاجه يعني غريبه في السهرات، بالعكس انت بتلبسيه وبتنزلي بتلبسي عليه توب عادي بيزك خالص، وتلبسي عليه بليزر، ولو حطيتي اكسسوارز عليه مع ميك اب مع شعر مع تالون لو لبستيه هتلاقي الدنيا عندك ايه ده، يعني هتقولي ما داخله اسوري، يعني ليه لا، هتبقي ملفته، هيبقى شكلك برضو حلو. اللعب في الاكسسوارز عامه مع الحاجات البيزك حلو، عشان كده انا بميل دايما للحاجه البيزك، فسهل جدا انك تحولي الكاجوال لسواريه لو انت لعبتي في الاكسسوارز والطالون والشنطه اللي انت هتاخديها. تمام. مين القدوة بالنسبة لك في تصميم الأزياء سواء كان حد عالمي أو حد من داخل الوطن العربي؟ إيلي وزهير مفيش كلام فيهم، إيلي صعب طبعا، بروفيسور، يعني أنا كقصة نجاح وقصة قصة اللي هو عارف يوصل بشكل سريع جدا للعالمية ما شاء الله، وفي نفس التوقيت بقى عنده مدرسة يعلم فيها علمه ده، هو بالنسبة لي ده هو ده التارجت بتاعي، هو ده الاكزامبل بتاعي، الرول موديل. بالنسبة لشغلي أنا، لأن إيلي طبعا هو عبارة عن سواريه، وزهير مراد برضو عبارة عن سواريه، بس زهير مراد كان ميال شوية للكاجوال، فأنا وحبيت جدا فيه فكره الكاجوال لأنه هو سيمبل قوي فيه، وده الحاجة اللي أنا دي مدرستي عامة، فهو أساسا قدوتي في شغلي في الوطن العربي. الخامات المستخدمة، أنواع الأقمشة اللي أنت بتستخدميها في أزيائك، بتستخدمي إيه أكتر وبتميلي لإيه أكتر، وإيه اللي تنصحي بيه البنات إن هم يلبسوه أكتر؟ تمام، هو عامة يعني احنا معروفين هنا بالقطن المصري، واحنا لو نفهم قيمة القماش المصري اللي بالقطن المصري ده بره قد ايه مهم، او قد ايه ناس بره بتهبل عليه، احنا مش هنقدر يعني عارفة اللي هو ايه، مش هنقدر يعني معلش، يعني احنا ساعات بياخدوا التي شيرت وبيمسحوا بيها عربيات وبيمسحوا فيها حاجات، فاللي هو يعني لو الواحد بس فهم قيمة الحاجة اللي معاه دي بجد هتعرفي تستخدميها، وازاي هتعرفي يعني تقدري فعلا قيمه الانتاج، انتاج بلدك. بالنسبه بقى هنا لو هنتكلم على على القماش والكلام ده، هو انا بالنسبه لخاماتي باخد فكرها من الموضه، بمعنى ان السنه دي مثلا من ضمن الخامات اللي موجوده خامه الاورجانزا. الاورجانزا دي هي مش مناسبه لو انا استخدمتها شويه في الدريسات اللي موجوده المطروحه عالميا، افكارها عالميا مع الشعب المصري، فبضطر ان انا اتحايل عليها بان انا اضيف لها بعض القماش اللطيفه، او مثلا الحاجات الباجات اللي هي تتحط عليها بحيث ان هي تغطي فكره الاورجانزا، علشان اقدر انزلها ابقى انا كده مواكبه الموضه العالميه، وفي نفس الوقت بخاطب الكالتشر المصري. ده بالنسبه لكده. فبالنسبه للاورجانز دي مثلا خامه من الحاجات. الجوخ مستمر معانا، لو هنتكلم على خامات الشتاء، الجوخ مستمر معانا كل سنه، يمكن الوانه بتتجدد، يمكن الجوخ السنه دي اللون اللي هو الكناري، الاصفر الكناري ده طالع موضه جدا ومستخدم بشكل كبير جدا. الحاجات تاني القطيفه مستخدمينها السنه دي برضو بشكل رائع كالشتاء، انا هتكلم على الشتاء. وكان عندنا ايه تاني، الحاجات برضو الستان مستمر معانا برضو في الشتاء في الشتاء كقمصان، وبنستخدمها كبلوزات، برضو مستخدمينها برضو في السواريه وبتنفع في الصيف. في حاجه اسمها لاكوست وحاجات كتير، يعني عامه يعني هو القماش موجود، انت بس تفكري يعني تفكري ايه الحاجه المناسبه للسيم السنه دي اللي طرحها منظمه الموضه العالميه، والمناسب للكالتشر بتاع بلدك، وبقعد بقى اخد من هنا واحط من هنا واشوف ايه المناسب وكده يعني. في أي مجال بيكون فيه منافسين، وخصوصا مجال الأزياء، مصممين الأزياء المعروفين ومشهورين يعني يعتبروا قلة قليلة. كلميني بقى عن نفسنا في مجالك، واجهتي نفسنا عاملة ازاي؟ ده النقطة النيجاتيف. بصي، هو أنا بالنسبة لي أنا عارفة إن مفيش نجاح من غير لازم يعني حرب والكلام ده كله، وده حاجة أنا بستعدلها من زمان. بالنسبة لمجالي أنا يمكن اتجهت الاتجاه از فاشن ديزاينر في الريدي تو وير، يمكن دي حاجة قليلة، مش أنا عملت زي مثلا الأسامي الكبيرة زي ياسمين يايا وشيماء ماهر ويمكن وهاني البحيري، كل الناس دي كلها مجالاتهم في التنافس أكبر،
لان هم كلهم بيلعبوا في جزء الا وهو السواريه والويدنج دريس والحاجات دي كلها. فانا اتجهت للحاجه الصعبه، اللي هو ريدي تو وير. ليه؟ علشان انا فكري كله ان انا انشر فكره الفاشن للناس اللي هي الاي وبي كلاس. مش لازم اشتغل على طبقه معينه من الناس واطلع طبعا هو فكر حلو قوي ان انت تشتغلي سواريهات وتشتغلي الحاجات دي بتطلع من الديزاينر احلى ما عندك، وبتعيشك في مود بصراحه. عارفه اللي هو دريس بتعيشي فيه، تقعدي فيه يومين 3 4 ترسمي وتقصي وتعملي وعلى المليكان تحطيه والكلام ده كله. بياخد مده بيطلع احسن ما عندك. وقعد يعني عارفه اللي هو ايه، بيطلعك از ديزاينر. وهم ما شاء الله هم شاطرين جدا. يعني واحده زي شيماء ماهر ما شاء الله عليها، يعني شاطره جدا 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 في القصه دي، هي وازاي بتلعب بالقماش وازاي بتفكر تقعد وقت كبير. وفعلا بيطلع ديزاينر از ديزاين. بس انا اتجهت ناحيه الريدي تو وير علشان خاطر القصه ان انا مؤمنه جدا بقصه الفاشن، مؤمنه جدا ان البلد دي اصلا اساسا يعني اساس الفاشن هو احنا الستينات والسبعينات. واحنا لو كنا شفنا في الشارع زمان كنت تلاقي عباره عن ديفيليه، الستات كلها نازله بديفيليه، حتى الناس القليله الفقيره نازلين بدرس تبصي عليه وتقولي الله. فالكلام ده نفسي يرجع تاني. احنا يعني استهلكنا من قصة احنا بقينا بلد مستهلكة، مش صناعية، مش مبتكرة زي زمان. فانا نفسي اللي انا ارجع ده تاني. والحمد لله يعني بنحاول انا وغيري. يعني في ناس دلوقتي انا شايفة ما شاء الله اكاديميات كتير قوي مطلعة ديزاينر زيي، وابتدوا يعملوا في مجال في الريدي تو وير حاجات كتير، وما شاء الله عليهم افكارهم ما بتنتهيش. وما شاء الله انا شايفة ان الدنيا في الفاشن السنة اللي بعدها والسنة اللي بعدها هتلاقيها بلد صناعية، رجعنا تاني لأيام زمان. خلصت حلقتنا النهاردة من كاميرا لايف، واستنونا في حلقات تانية كتير على شاشة نايل لايف.